نحييكم من شركة باور هاوس العراق في مخازن الذرة ومعرضنا في شارع فلسطين 3 التركمان للكابتن حسن فؤاد الشحماني. عندنا قاعة متكامل ماركة تكنوجين ايطالي، محدث نظافته 100%، سعة من الاعلى، جير مسند الذراع جالس، تعال صور هاي العلامة، ماركة تكنوجين الايطالي، سحب مقص من الاعلى، جهاز دفع حبس واقف باليمين واليسار، تراسب سيقان امامي وثلاث سيقان خلفي، جهاز طحن المعدة ماركة تكنوجين، جهاز فتح وسط الصدر ماركة تكنوجين، وايضا جهاز طحن المعدة ماركة تكنوجين، جهاز الجولف والتراسب سيقان الامامي جالس، بنج للصدر قبضتين قبضه متوازية ومستقيمه، سحب افقي جالس باضافة الاجهزة ومحدث الجهاز ماركة تكنوجين، وهاي الدوشمه مالته كلها جديدة، سحب من الاعلى نظام مقص متقابل ومستقيم، وسحب مسند الصدر افقي مقص جالس، ضغط الاكتاف مستقيم ومتقابل، وايضا عندنا ضغط الجهاز الاعلى الصدر فوق الكتف، وطحن المعدة ونشر للجانب ماركة تكنوجين، واخر جهاز هو العقلة المساعدة ماركة تكنوجين الايطالي. جميع هاي الاجهزة موجودة لدى مخازن شركة باور هاوس العراق، نظافتها 100%، والشركة تتعهد تقدم لك سيف الدنبلاس والشفت الثابت واجهزة الرشاقه والارضيه والجنجل والسميث، وتصير قاعة متكاملة ماركة تكنوجين الايطالية. افضل انواع الاجهزة لدى شركة باور هاوس العراق.